دي الانسه رودينا اللي كنا مصورين معاها وهي نايمه في السرير بعد عمليه اللوز ومنتخه، بس طولت شويه. ازيك؟ الحمد لله. عامله ايه؟ الحمد لله. بعد ما شلت اللوز حسيتي بايه؟ تحت اكتر والله؟ طب بس ما ناكلش كتير بقى عشان نفضل حلوين. صح؟ ماشي. بقالنا قد ايه عاملين؟ ياما من زمان. سنة. سنتين. سنتين؟ لا إيه؟ سنة. الفيديو الأولاني بتاعك ما كملش سنة. الحمد لله على السلامة. لا سلام. اعمل باي لبابا.